اول حاجه وكالعاده بنشكركم جدا على الدعم المستمر. وبالنسبه للي ما يعرفش، قناتنا ان شاء الله يوم 15 اللي جاي هتكمل سنه على اليوتيوب. بجد شكرا جدا جدا على الدعم بتاعكم والتشجيع بتاعكم طول الوقت والسنه اللي فاتت كلها. يا ريت بقى لو اي حد عنده اي سؤال او اي حاجه مش فاهمها بخصوص التك يبعت لنا، عشان ان شاء الله هنعمل فيديو تجميعي باسئلتكم عشان نعرف نرد عليكم ان شاء الله. تمام، ندخل بقى في الموضوع بتاع النهارده. موضوعنا النهارده هنتكلم عن افكار للتصوير، وبالذات تصوير المنتجات. ازاي تصور المنتج بتاعك لو انت عامل محتوى او مهما يكن بتعمل ايه، ازاي تصور المنتج بتاعك بشكل حلو وقيم وتديله كده شو جميل، وفي نفس الوقت تعمل له قيمه في الفيديو بتاعك عاليه. حابب اقول لك وركز معايا، ركز في الفيديو قوي اللي هيظهر دلوقتي. في فيديو هيظهر ركز فيه كويس عشان ده اللي هيكون حوارنا كله الفيديو ده. ويلا بدون اي تاخير يلا بينا. حلو مش كده؟ ايه رايك بقى لو قلت لك ان الفيديو ده كله معمول بس بحته موبايل زائد شويه مونتاج خفيف بس؟ لازم اول حاجه انك تعرفها لما تيجي تصور اي حاجه ان في نوعين في التصوير، نوع اسمه الاي رول ونوع اسمه البي رول. الاي رول اللي هو اللي انتوا شايفينه ده اللي احنا بنصور فيه دلوقتي، او اي صوره بتصورها بورتريت، بالظبط ده هو الاي رول. اما البي رول هو تصوير المنتجات او تصوير الحاجه اللي تكمل قصتك او تكمل حكايتك في الفيديو، وده اللي هنتكلم عليه بشكل مفصل. واول حاجه وهي انك لما تيجي تصور بقى اي منتج انت عايزه لازم تكون واخد بالك من انك انت ما ينفعش تعتمد على اضاءه السقف بتاعتك، لانه باضاءه السقف او من غير الاضاءه بتاعتك المنظر هيكون عامل كده. شايفين ده كده باضاءه السقف بس من غير الكشافات، لكن بالكشافات بتاعتنا وطبعا من غير اضاءه السقف الموضوع هيبقى عامل كده. طبعا فرق واضح وكبير جدا. فلازم تكون متحكم في كميه الضوء اللي داخله على المنتج بتاعك علشان تعرف يعني تديله منظر كويس، تديله منظر احسن. وطبعا ابسط حاجات اللي انت ممكن تستعملها عشان تجيب مصدر ضوء كويس، مش لازم يكون معاك كشاف كبير والحاجات بتاع التصوير الغاليه دي. ممكن تجيب كشاف او حته لمبه، كشاف او حته لمبه بس عشان تقدر تتحكم بالضوء بتاعك او انك تطلع المنتج بشكل جميل. اول حاجه معلش هتلاقوا اللقطه دي مختلفه سنه عن اللقطه اللي قبلها، عشان اصل الفيديو ده هتصور على مرتين. طب هتقول لنا ليه بتصوروا على مرتين؟ هقول لك عشان جينا بنصور بالليل لقينا ان اللقطه طلعت كويسه، بس حصلت ان الفايل حصل فيه مشكله، اللقطه بتاعت الفيديو ده، عشان كده رحنا صورناها تاني دلوقتي. عموما بالنسبه بقى لو حد يعني كان بيسال ان احنا بنقول ان اللقطه الاولانيه اتعملت وكده وبعد كده بنقول لك اتصورت بالموبايل، هتقول لي ازاي؟ هقول لك الموضوع بمنتهى السهوله، كل اللي هتحتاجه هو ده فلاش موبايل بس، او يا دوبك اي فلاش صغير. وطبعا اول حاجه لما تيجي تبتدي تصور لازم تاخد الموبايل بتاعك تثبته على اي حاجه، ده شيء مهم جدا علشان تعرف تطلع الفيديو بتاعك بشكل مش مهزوز، بشكل يبقى يعني بشكل حلو علشان ما يتهزش فيه. لازم تثبته على ترايبود. بص ان شاء الله لو كانت كوبايه بس المهم يعني يكون ثابت، لان ايدك مش هتعرف تعمل كده. تمام؟ بعد ما تكون خلصت التثبيت تروح ماسك بعدين الموبايل علشان تبتدي، او الكشاف بتاعك علشان تبتدي توجه النور بتاعه على المنتج بتاعك. فتروح بقى مره كده من اليمين للشمال، من ورا لقدام، يعني بص ده هيبقى ذوقك، بس عشان يطلع في الاخر بالشكل ده اللي هو في اللقطه دي. احنا هنا كنا مركزين ان احنا نطلع كلمه فوجي فيلم، لازم برضو تكون مركز على حاجه في المنتج بتاعك. انت ممكن كمان بدل ما تروح تعمل خط من اليمين للشمال كده زي ما جو قال، انت ممكن كمان تروح تعمل كيرف يبقى بالمنظر ده كده على المنتج بتاعك، وهيطلع لك الايفكت اللي احنا عملناه ده في اول لقطه اتصورت. بس اهم حاجه انت وبتصور انك تتاكد ان الفوكس بتاعك معمول عليه لوك. ازاي لوك؟ جو هيقول لك، بس استنى. لازم لوك عشان ما تروحش بعد كده تتفاجئ ان بعد ما تصور تلاقي الحاجه معمول عليها بلور او مزغلله، او ما تلاقيش بعد كده فيديو ينفع انك تعرضه بعد كده. طيب ازاي بقى تعمل لوك على الموبايل بتاعك؟ بدل ما يعني انت بتمسك موبايلك، بدل ما تدوس كده على الموبايل بتاعك دوسه واحده، لا دوسه مطوله شويه علشان
يتعمل لك لوك على على الفوكس بتاعك. طبعا بعد ما تعمل لوك انت هتكون في النقطه اللي انت واقف فيها، هتعمل الفوكس بتاعك يبقى مظبوط. تمام، رحت جيت النقطه اللي انت كنت واقف فيها وعملت فيها الفوكس هي دي هتبقى مظبوط. حلو. في اللقطه الثالثه بقى هتعمل نفس الحوار ده كله، بس هتبعد شويه عن المنتج وتعمل لوك الفوكس. عندك بعدين طريقتين، يا اما من النقطه بتاعتك كده تروح مقرب خالص الفوكس، مقرب خالص من موبايلك ناحيه المنتج، ولغايه ما تلاقي المنتج حصل له بلور كده. تمام، بعدين تروح عكسه عن في المونتاج. يا اما من مكانك برضو بعد ما تعمل لوك تروح مقرب وتبتدي تشغل الفيديو وتروح باعد لغايه ما تلاقي الفوكس ظبط، بس عشان يطلع في الاخر بالمنظر ده. حاجه كمان من الحاجات المهمه لما تيجي تصور انك تكون فاهم يعني ايه ترانزيشنز. لما تيجي تصور فيديو بالذات، ترانزيشن هي اللقطه بين الحاجه اللي بتظهر بين اللقطه الاولانيه والثانيه، واهم حاجه واحسن حاجه لما تكون نهايه اللقطه الاولانيه هي بدايه الثانيه. بس لو ما عرفتش تظبطها انت وبتصور، فدي حلها انك بتروح بتحط اي ترانزيشن من اي برنامج مونتاج انت بتمنتج عليه، بس مش اي ترانزيشن كده وخلاص. نقي الترانزيشن بتاعتك على حسب ما هي تخدم موضوعك، يعني اختارهم واحده واحده وشوف انهي احسن واحده تليق على موضوعك وحطها بس، وهتلاقي بعد كده الفيديو طلع كويس زي ما احنا عاملين كده في اللقطه الثالثه. وفي اللقطه الرابعه هتروح ماسك الموبايل بتاعك كده اهو. تمام، هتروح ماسك الموبايل بتاعك كده اهو بالطريقه دي. هتعمل ايدك كده وتمسك كده، هتعمل ايدك كده وتمسك كده. تمام. طيب ايه فايده الفزلكه دي؟ الموضوع ده علشان تثبت الموبايل بتاعك في ايدك، يعني الوضع ده فعلا هيثبت موبايلك في ايدك. تمام، فهتروح تعمل كده بسرعه على المنتج بتاعك، ويستحسن انت وبتصور في اللقطه دي تكون بتصور على عدد فريمات عالي، على عدد فريمات عالي، علشان في المونتاج تعرف تسرعها او تبطئها براحتك. في اللقطه اللي بعد كده رحنا استخدمنا ترانزيشن اسمه فيد، وده هتلاقيه على اي برنامج مونتاج بيروح انه بيعمل افكت كده ان الشاشه تضلم او تفتح مره واحده، بيبقى شكلها بجد جميل. استخدمناه هو الفيد ده بس باللون الابيض وبشكل سريع عشان يدي منظر حلو، ان احنا نروح بنبين زراير المودز بتاعت الكاميرا عشان تطلع بمنظر جميل. وبعد كده حطينا ترانزيشن اسود علشان لو حطينا لونه لو كان ابيض يعني ما كانش هيطلع شكله جميل بس. وبعد كده رحنا مسكنا تاني فلاش وعملنا نفس الموضوع، بس المره دي بدل ما عملناها خط واحد عملناها بشكل دايره كده علشان يدي شكل جامد وحلو. وبعد كده رحنا كررنا نفس الحكايه دي في اللقطه اللي بعد كده. اللقطه اللي بعد كده جميله، وعشان كده هنسيبها للفيديو اللي جاي عشان دي فيها كلام كتير قوي بجد جميله. اخر حاجه كمان هي اللقطه الاخيره دي كانت لقطه اوفر هيد عاديه، بس الفكره كلها في تصوير الاوفر هيد انك بتروح تحط حاجات يا ليها علاقه في بعضها في المنتج اللي هتكلم عنه، يا في اللون او يكونوا كلهم تحت السيم العام الخارجي. وعلى فكره بقى في لقطات كتير في البي رول غير دول طبعا، يعني عندك حاجات مثلا زي اللقطات الاوفر هيد اللي هتلاقيها في اغلب فيديوهاتنا. او ممكن تصور لقطه من اليمين للشمال حاجه مثلا زي المايك، او ممكن لقطه من الشمال لليمين حاجه زي الفي ار، او ممكن تصور الحاجه عادي بس تبقى بكيرف حاجه مثلا زي المي باند 4، او كمان ممكن تعمل لقطه مثلا زي ان العلبه تفضل بتاعت المنتج طبعا تفضل بتلف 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 وفجاه يروح ظاهر المنتج، او تاخدها من فوق لتحت او من تحت لفوق زي ما عملنا في فيديو البوكو كده بالظبط، او بعدين تمسك المنتج من قريب كده وتتكلم عليه زي ما عملنا في اخر الفيديو خالص، يبقى روح اتفرجوا عليه. بص، هو خلاصه الكلام كده ان احنا اللي عايزين نقوله ان فكر البي رول، تصوير البي رول عموما ما بيخلصش نهائيا وليه فكر كتير خالص. على فكره التصوير مش مقتصر على اي حد خالص، مش معنى ان اللي معاه كاميرا غاليه خالص هو ده التصوير مقتصر عليه، او انه اللي بيعرف يصور حاجه جامده. لا بالعكس، كله بيبتدي ان هو مش عارف وبعد كده بيتعلم. وما تستناش انك تروح تشتري حاجه غاليه خالص عشان تروح تصور بيها اجمد حاجه، يعني ما تشتريليش اجمد حاجه على الكوكب او تستنى انك تشتري اجمد حاجه عشان تطلع حاجه جميله. كل حاجه تقدر تطلعها. وعلى فكره لو حد يعني بيسال ايه الموبايل اللي كنا بنصور بيه اللقطه الفيديو اللي وريناه لكم في الاول، هو ده موبايل سامسونج جالاكسي A50. موبايل كان كويس، نزل من سامسونج من 2018 اخر 2018 او 2019 حاجه كده، اللي هو يعني مش احسن حاجه دلوقتي موجوده على الكوكب. فما تستناش انك تجيب اعلى حاجه، مع الوقت هتلاقي الحاجات بتجيلك وهتعرف انك تجيبها، بس مش دلوقتي. ابدا بالحاجه اللي معاك بالظبط.
وريت بقى تشتغلوا على نفسكم الوقت اللي جاي وتصوروا حاجات جميله كده وحلوه تبعتوها لنا علشان ننزلها على الاكونت بتاعنا في الانستجرام اللي هو هيكون تحت في الديسكربشن. بس وما تنسوش طبعا تتابعونا وانكم تبعتوا لنا اسئلتكم اللي جايه علشان نحطها في الفيديو اللي جاي ان شاء الله. وبس ده كان كل اللي لازم تعرفوه النهارده، وافكار التصوير اللي هي اللي اكتسبناها خلال فترتنا السنه دي كلها. وصح، برنامج المونتاج اللي كنا بنستخدمه النهارده هو برنامج اسمه VN، برنامج سهل خالص تقدر تمنتج عليه. لو انت يعني متعلم على حاجه صعبه فده بالنسبه لك هتلاقي كل حاجه سهله فيه، الفيكس واضحه جدا فيه وبجد جميل. وبس عجبكم الفيديو متنسوش لايك شير سبسكرايب، وما تنسوش تتابعونا على الفيسبوك وتويتر والانستجرام هتلاقوا لينكاتهم تحت في الديسكربشن، ونشوفكم في فيديو جديد. باي.